السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، كلشي مزيان، احوال جيده. مرحبا بكم في القناة ديالي. نتمنى القناة ديالي تنال الاعجاب ديالكم. وانتم معايا في هذه العشيه، خارجه انا وراجلي ولدي ضاربين دوره. المهم انتم معنا فين ما مشينا غنديكم معنا. كيف ما كتشوفوا هنا البنات، جبت ولدي الماكدو، قال لي بغيت نمشي ناكل في ماكدو، وانا صراحة ما كيعجبنيش ندي ياكل ديما برا، مرة مرة بنادم يبدا يخرجهم يبدلوا داك الروتين ديال الماكلة في الدار ديما. ولكن انا عندي مشكل مع عرفتي، بقيت كنتناقر انا وياه في الطوموبيل، عندي مشكل معاه في الماكلة، ما كيبغيش ياكل ليا في الدار اي حاجة. المهم هنا البنات كنت انا وولدي كنتناقروا، هو قالك بغا يجلس ياكل، وانا قلت ليه ناخذ à emporter ونمشيو، وما بغاش، بقى كيغوت. بقيت كنتناقر انا وياه، قلت ليه انا بغيت نمشي نقضي شي حاجة، وهو قالك لا ماما ناكل هنايا، وبقينا كنتناقروا. المهم كما كتشوفوا هنا البنات، من بعد ما سالينا من ماكدو، جينا للمرجان نشوفوا شنو كاين، شنو حاطين، شنو هو الجديد، شنو كاين. المهم هانتوما معنا نشوفوا. هنا البنات لقيت هاد الكاسرونات عجبوني بالنسبة لهكا الحليب ولا القرعة بالكيسان ديالها، جات الديكور ديالها فن، عجبتني. ديوش عليا البنات حيت مازال التصوير عندي ناقص، حيت مازال ما مولفاش الكاميرا وداكشي، راكم عارفين لي ما مولفاش.